السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم خوتي، اليوم جبنا لكم درس جديد ومهم جدا اللي يعاني من تفعيل الويندوز 10. اليوم لقينا لكم الحل ببرنامج سهل جدا، تفعيل اي ويندوز 10 يمكنك تفعيله بسرعة وطريقة سهلة جدا جدا. قبل ما نبدأ الدرس خوتي ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. ما تبخلوش علينا خاوتي. راح نبداو الدرس ان شاء الله. راح نحط لكم التطبيق البرنامج اسفل الفيديو، يمكن تحملوه خاوتي. برنامج سهل جدا ومضمون 100% تفعيل الويندوز 10. نبداو خاوتي، نفك الضغط على الملف. كاين الضغط خاوتي على الملف، 3 ملفات. راح ندخلوا في البرنامج. راح يخرج لك البرنامج على هذه الشكل كما راكم تشوفوا. راح نضغطوا رقم 2، نزيد نضغطوا رقم 2، نستناو. كما راكم تشوفوا تم تفعيل الويندوز بنجاح. نروحو نشوفو خاوتي هنايا، نشوفو الويندوز تاعنا ماكتيفي ولا والو. ندخلو poste travail، نضغطو نشوفو او تاكتيفا الويندوز تاعنا. كما راكم تشوفو طريقة مضمونة 100% خاوتي. وما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا لايك والمشاركة، وشكرا.